السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعرفكم بنفسي محمد يوسف. أهلا بكم في حلقة جديدة في سلسلة كتابة المحتوى وعالم الفريلانس والترجمة. كلامنا النهاردة عن أهم 10 شركات في السوق المحلي المصري تقدر إن شاء الله تعالى تشتغل فيهم، سواء كنت فريلانسر أو كنت حديث التخرج وبتدور على وظيفة إن شاء الله أو تدريب يعني في شركة محترمة وكويسة. مبدئيا خلينا نتفق بس على حاجه، ال10 شركات دول كلهم كويسين، كلهم محترمين. السوق مليان شركات جامده جدا جدا، ولكن انا اخترت 10 انا شايف ان هم بيقدموا فاليو عاليه جدا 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 في السوق دول تحديدا. دي نقطه. النقطه الثانيه، ال10 ما يتخيروش عن بعض، بس الترتيب من 10 لغايه واحد ده بس من باب الفصل علشان خاطر نقدر نقدم المعلومه بشكل منظم. فيبقى بس مبدأ اتفقنا عليه من اول الحلقه، ويلا بينا نبتدي برقم 10. الشركة اللي هنتكلم عليها النهاردة رقم 10 هي شركة اي ترانسليت في المعادي، الموجودة في المعادي. صاحبها أستاذ مؤمن الراوي. الشركة دي موجودة في مصر من سنة 2010. طبعا يعني رقم 10 و2010 يعني ما علينا، يعني في دمه تقيل شوية بالنسبة لي بصراحة، مش هقعد أهرج فيه. فخليني أقول لك معلومات عن الشركة دي بشكل موجز. الشركة دي بتركز بشكل كبير جدا جدا على الطلبة وعلى الخريجين. ليه بتركز على الطلبة والخريجين؟ لأن أستاذ مؤمن الراوي صاحب الشركة هو نفسه راجل مترجم تقيل جدا في السوق يا جماعة، والراجل طلع من تحت إيده مترجمين على الطاولة، مترجمين تقال، رغم إنه صغير في السن. مؤمن يعني أستاذ مؤمن مش كبير، وأنا بقول مؤمن يعني الراجل أنا يعني أعرفه، يعني اتعاملت معاه. راجل محترم من شركة محترم، كيان محترم جدا جدا. فرصه كويسه جدا لاي حد حديث التخرج ان هو يتدرب هناك ويتعلم هناك. بتقدم تدريبات صيفيه للطلاب، بتنجيج او بتتفاعل مع الجامعات وبتروح الجامعات، ما عندهاش مشاكل خالص، بتدي محاضرات هنا وهناك. تركيزهم دايما على تعليم الصغيرين والاستفاده منهم. الافاده والاستفاده طبعا ان انا بعلمك وبتشتغل عندي طبعا مرتب كويس. طيب معدلات مرتباتها ايه في السوق؟ معقوله، مقبوله، كويسه. ده يعني طالع نازل، او اقدر اقول لك ان هم يعني عشان ما اديلكش رقم يعني مظبوط بعينه، هم دايما الشركه دي بتتحرى السوق رايح لحد فين في المرتبات، ويا بتروح يا بتقرب، بس عشان بس نبقى متفقين. فهي من الشركات اللي بتعمل الحركه دي، ودي بالنسبه لي حركه ايجابيه جدا جدا جدا. فهي على مستوى التدريب وتعيين الخريجين هي شركه كويسه جدا، محترمه جدا جدا جدا. طيب على مستوى الفريلانس بقى، لو انت فريلانسر وخبره شويه وعايز تشتغل، هتعمل ايه؟ هتعرف تروح لها ولا مش هتعرف تروح لها؟ الشركه دي انفولفد او داخله قوي في القطاع المحلي المصري تحديدا، فالريتس او الاسعار بتاعتها مش اعلى حاجه، مش التوب. فبالتالي هي دايما بتعتمد سياسه ان مؤمن نفسه، استاذ مؤمن هو مترجم خبره ومعاه ستاف بتاعه، فما بيطلعوش طبعا شغل كتير بره، ولو بيدوروا ويقدروا يدوروا على حد الكواليتي بتاعته متوسطه علشان هم يقدروا يحسنوا مستوى الجوده ديت بناء على امكانياتهم وخبراتهم كمترجمين جوه المكتب. فبالتالي مفيش مساحه كبيره قوي لحد فريلانسر خبره وتقيل بسعر عالي جدا يشتغل هناك. دي طبعا مش عيب، يعني لو حد مثلا خبره سنه سنتين في الفريلانس 3 سنين ممكن يشتغل، انما لو حد 7 8 سنين 10 سنين تقيل لا، يعني الريت بتاعه عالي او سعره عالي في السوق كفريلانس، لا ما بياخدوهوش قوي. فدي ده فيما يتعلق بشركه اي ترانسليت. هي حلوه جدا جدا للطلاب، يعني ممكن تجرب حظك معاها از فريلانسر، بس هي مش هتبقى يعني من ضمن اولوياتك في شركات تانية. لو انت بتدور على الشركه تشتغل معاها فريلانس، في شركات تانية ليها طبعا امتيازات اعلى، لكن اوفر اول شركه محترمه جدا، ثابته في السوق من 2010، بقى لها 13 سنه دلوقتي. تتميز بكواليتي كويسه جدا جدا جدا. احلى ميزه فيها بالنسبه لي هي ميزه تعليم الطلبه والخريجين، وانها بتطلع من تحت ايديها كوادر محترمه بيقدروا ان شاء الله يعني يفتحوا شركات بعد كده، وفي ناس بالفعل موجوده من تحت ايديهم فاتحين شركات تقيله يعني. نمرة 9 يا نمرة 9، رقم 9 هي أكبر شركة ترجمة في مصر. اتفقنا إن ترتيب 10 من رقم 1 مش فارق، لكن ال10 شركات كويسين. نقول رقم 9 هي شركة فيوتشر جروب، شركة عملاقة. هي رقم 1 زي ما بنقول، يعني فيوتشر يا مدرسة، شركة تعلمك اللي انت لا يمكن تتعلمه في المجال هتتعلمه في الشركة دي بصراحة. يعني حاجة رهيبة من ناحية خبرات الترجمة تحديدا، والاستراكشر أو البناء أو الهيكل الإداري بتاع مهنة الترجمة بشكل عام. يعني شركة على الطراز الأوروبي زي ما بيقول.
انا شخصيا يعني اتعلمت هناك وخبراتي كلها اكتسبتها هناك بصراحه، ولا انكر فضل الشركه دي بعد ربنا عليا. طيب تخش في المهم. بالنسبه للطلبه والخريجين وضعها ايه؟ كويس. عايز تتعلم، هي شركه كويسه عشان تتعلم فيها وتكتسب خبرات مش هتلاقيها في اي مكان تاني بصراحه يعني. بالنسبه لسقف الرواتب، فالشركه دي لا، ما بتبصش السوق ماشي ازاي قوي في الحته ديت. هي ليها نظام معين في الرواتب، ليها هيكل اداري. طبعا يعني هي شركه عملاقه ديناصور في السوق، عنده تكاليف عاليه جدا، فبالتالي هو بيحط سقف معين للرواتب وخلاص، على كده هو ده اللي هقدر ادفعه. ده بيناسبك يناسبك، ما يناسبكش خلاص. فهي حلوه جدا جدا للخريجين، وحلوه جدا لو حد سينيور خبره عايز يدور على مكان يتعين فيه، هم كويسين برضو في الحته دي. طيب نيجي بقى للشغل العمل الحر اللي هو الفريلانس. هل هم مميزين في الحته دي؟ يعني انت لو رحت بقى اكبر شركه ترجمه في السوق، هشتغل معاهم بقى، هي اكيد بقى اكبر شركه بتدفع اكبر مبلغ. اقول لك لا، مش شرط، انت وحظك معاهم. مش احلى حاجه برضو في حته الفريلانس. عندهم ستاف قوي جدا اشتغل في الحته بتاعه الترجمه، وبرضو نفس القصه، هم شركه تقيله. لما بيجوا يطلعوا الشغل اللي طالع بحساب بفلوس معينه، بيعتمدوا على ان هم ليهم صيت او شهره عاليه جدا جدا في السوق، فبالتالي في سقف سعر احنا ما بنعديهوش. عاجبك تشتغل على كده تمام، مش عاجبك برضو دي حاجه ترجع لك. السوق دايما عرض وطلب. فبالنسبه لي هي فرصه محترمه جدا لاي حد عايز يتعلم، وفرصه محترمه جدا لو حد عايز يتوظف هناك. لكن على مستوى الفريلانس ارجع اقول لك، هي برضو مش اقوى اختيار ممكن تدور عليه، ده برضو بالامانه. رقم 8 معانا كيوب لوكاليزيشن في جاردن سيتي، المهندس محمود طاهر. الشركه دي بقى يعني نظامها غريب شويتين ثلاثه. الشركه دي تيجي للتعيين، الشركه دي مرحبه جدا جدا بتعيين الخريجين. ناحيه التدريب تقدم تدريب، وشركه يعني ثقه، مهندس محمود طاهر ثقه يعني، وحاجه محترمه قوي في التدريب. الفريلانس بيدفعوا كويس بقى. انت بقى فريلانسر بتدور على شغل فريلانس، الشركه دي تدفع كويس ومحترمه جدا، مواعيدها بالثانيه يعني في الدفع، يعني زي ما عرفت في السوق من مترجمين كتير اشكروا فيها جدا جدا. مترجمين تقال بيشتغل معايا مع شركتي بيشكروا فيها في الشركه دي بشكل كبير جدا جدا جدا. طيب هتقول لي فين القنه؟ انت اللي عمال تشكر فيها. تدريب شغال، خريجين شغال، طلبه شغال، نبص على الفريلانس شغال. فين القنه فيها بقى؟ مش عاجبك فيها ايه بالعربي كده؟ اقول لك ان بس يعني هو ما يعيبهاش، هو ده مش عيب، ولكن هو نظام. كل شركه، انا معترف ان كل شركه ليها نظام، وكل صاحب شركه يقدر يدير شركته زي ما هو عايز. وانا متفاهم وجهه نظر المهندس محمود طاهر تماما تماما في طريقه تفكيره يعني، وفاهم ومفكر كده ليه. بس طبعا في حاجات ما تتقالش على الفيديوهات يعني، بس او تطلع على الهوا تقولها كده، ما علينا. طيب الشركه دي مشكلتها الرئيسيه او نظامها تحديدا، عشان بس مبقاش الكلام المصطلح بيخوننا، يعني ان هي ريجيد، ناشفه شويه في حته المتطلبات بتاعتها. هي ليها متطلبات قالب جامد كده، تحس الشركه دي عامله كده على طول الوقت. شركه كده ما بتهزرش، الشركه ما بتضحكش. بيئه العمل ما فيش حاجه اسمها فريندلي هناك. انت ما جاي تشتغل تاكل عيش، هتاخد اللي انت عايزه وزياده، هنشيلك على راسنا طول ما انت بتاتشيف التارجت. موضوع بيزنس انجليزي بحت، ما بيهزرش. فكره الحضور، اعتقد ان هم من اقل الشركات مرونه في حته العمل من البيت، ودايما بتتطلب ان الناس تروح مقر الشركه في جاردن سيتي. فده طبعا يعني مضيق نطاق البحث شويتين ثلاثه. فكره ان احنا رايحين جايين في المواصلات بتبقى متعبه للناس كتير، او عدد الايام حتى بتبقى كتيره في المروح والمجاي، فده ما بيخليش الناس مقبله في الحته دي قوي. فضلا الفتره دي وعمل انترن، بيدور على ان هو يعمل انترن. حتى الانترن برضو كانت الشركه عامله كده قفشه كده، قال لك ايه، احنا الانترن احنا عايزين الناس من القاهره والجيزه تحديدا. طيب 3/4 او غالبيه طلبه لغات وترجمه او اللي بيدرسوا ترجمه عامه من المحافظات التانية مش من القاهره. فهو ضيق النطاق ليه؟ لان هو عايز في النهايه الناس تنزل له الشركه وتشتغل في الشركه. انا عارف ان هو هيختار منهم ناس كفاءات، ويبتدي ان هو يحطهم في دماغه ويعينهم بعد كده، وده فكر يحترم قوي قوي قوي. وهو من الناس اللي بيبقى يعني قلبها على انه معلم، فدي حاجه حلوه وحاجه تحسب له. فالشركه دي بروفيشنال جدا جد جدا. ما تحاولش ان انت لو انت من الناس اللي عايزه تاخد نفسها كده وتشتغل شويه وتريح شويه وتعمل لها كوبايه شاي، مش اختيارك بصراحه. لكن
ده بالنسبه للطلبه والخريجين. طبعا هي يعني ايه، يعني فكره الحضور او الاوفلاين او ان انت تبقى اون سايت في الشركه كتير، ده برضو ده نظام شركه تلتزم بيه او ما تلتزمش، برضو نقدر نقول الموضوع عرض وطلب. بالنسبه للفريلانس، هي شركه محترمه جدا جدا في مدفوعاتها، تقدر تشتغل معاها، ليها اسمها في السوق. مهندس محمود طاهر حريص دايما على ان اسم الشركه يكون كويس. فيعني هذا كل ما يتعلق بكيوب لوكاليزيشن. نمرة 7 يا نمرة 7، لوك اند مور او لوك اند مور، لوكاليزيشن اند مور. لوك اند مور استاذ هاني كمال، شركه محترمه جدا جدا، اشرنا ليها قبل كده في الفيديو اللي فات اللي هو بتاع احسن 4 شركات موجودين دلوقتي على الساحه. ودي من الشركات الحمد لله رب العالمين، في ناس كتير اعرفها اللي شافت الفيديو اللي فات اشتغلت فيها، والناس ارتاحت والدنيا تمام. بعض الاوقات حاولنا اننا مثلا نعمل زي ريكروتمنت في شركتي، فطلبنا ناس فقدم ناس منها، لكن الناس كانت متمسكه جدا بلوك اند مور وكانت حباها وحابه الانفايرمنت بتاعتها، وفكره التغيير بالنسبه لهم كانت يعني اللي هو ايه، انا لو هسيب الشركه دي هسيبها على حبه عيني يعني. فالبيئه نفسها، بيئه العمل مريحه ولطيفه وكويسه، ده على حسب كلام المترجمين ومدى درجه تمسك المترجمين بيها. للخريجين هي بتعمل تدريب نوعا ما، وهي شركه مقبوله جدا في حته تعيين الخريجين تحديدا. بس مقله في التدريب، مش احسن حاجه في التدريب يعني، ما بترميش قوي على حته الخريجين. اقول لك هي مثلا ممكن تعين واحد خريج سنه سنتين واتكحرت شويه في كام كورس كده وبتاع، تعمل له تيست والدنيا حلوه كويس. ولكنها شركه كويسه جدا جدا في الفريلانس. انت لو فريلانسر عايز تجرب ان انت تشتغل معاهم، محترمين جدا فيما يتعلق بامكانيه الدفع، يعني دي حاجه كويسه جدا، شركه محترمه قوي. من ناحيه تانية الشركه دي متخصصه قوي في الجيمز لوكاليزيشن، ترجمه الالعاب والاي كوميرس، التجاره الالكترونيه. فهي يعني ملعب حلو قوي قوي قوي، تعلم منه مجالات كويسه جدا جدا في عالم الترجمه، تنفعك في ستيب تقيله قوي ان شاء الله تروح لها بعد كده، ان انت تتعامل مع شركات اجنبيه على مستوى الفريلانس بعد كده. هي مدرسه للتعلم وبيئه عمل ودوده جدا، مريحه جدا لطيفه. طب ايه عيبها؟ مفيش عيب، نرجع نقول ده نظام شركه، هي ما بتديش مساحه كبيره قوي يعني للطلبه والخريجين في الشركه نفسها، لكن هي الشركه نفسها متفاعله مع وهي عضوه في جمعيه تانية، بتقدر تحاول تقدم الانشطه قدر الامكان من خلال الجمعيه. لكن اون جراوند جوه الشركه نفسها مفيش مساحه كبيره قوي الا بعض الورش يعني والكورسات الخفيف خفيف كده. انما هي مياله اكتر ناحيه التعيين والتوظيف والفريلانس. لو راح او لو في فريلانسر عايز يعني ياخد كوت او يشتغل معاهم، هيقدر انه يشتغل معاهم بريت مقبول جدا، شركه لطيفه جدا في الجزئيه دي. رقم 6، شركه إيلاف مدينه نصر، الاستاذ عمار الجوهري، شركه محترمه مقرها اصلا دبي. الشركه دي من الامارات وده الفرع بتاعها في القاهره. شركه محترمه جدا جدا جدا، بتدي فرص للخريجين تعلم وبتدرب. الفريلانس انا ما بسمعش قوي اسمها في الفريلانس، مفيش فريلانسرز كتير بيشتغلوا معاها، لكن هي مياله قوي قوي لتعيين حديث التخرج وتعيين اصحاب الخبرات، ونوعا ما مفيش اي فيدباك سيء عليها. ما عنديش كلام كتير قوي يتقال في حق إيلاف تحديدا، لكن كل ما يقال عنها هو ايجابي بصراحه ربنا. من ناحيه الترجمه، من ناحيه بيئه العمل، انا زرتها مره او مرتين، شفت التعامل، الناس محترمه جدا جدا هناك. الاستاذ عمار نفسه راجل يعني محترم جدا جدا في التعاملات بتاعته. ده الشكل العام بتاع إيلاف. هي مناسبة لمين أكتر؟ مناسبة للخريجين لو هم فتحوا تدريب وعايز تعمل كونكشن أو تعمل نتورك كويس وتشتغل معاهم في حتة توظيف بعد كده، أو تروح إن أنت توظف معاهم بعد كده كمترجمين. لو فتحوا باب التقديم، شركة محترمة جدا جدا في التعيينات بتاعتها. لكن على مستوى الفريلانس ما بسمعش قوي إن في يعني فريلانسرز كتيرة في السوق بيشتغلوا معاها، فهي فرصة كويسة للفول تايم جوب بشكل عام، سواء خريجين سواء ناس عايز تشتغل كمترجمين. نمرة 5، لوك ديفرنت. لوك ديفرنت استاذ عمرو عزام رقم 5. الشركة دي يعني انا اتنبأ لها انها في يوم من الايام هتبقى حاجة عملاقة جدا جدا جدا، ان لم تكن هتبقى رقم 1 في يوم من الايام. يعني يا رب الفيديو ده يكمل بس يقعد كده كام سنة حلوين، الشركة دي هتبقى تقيلة قوي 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 في مصر بصراحة. يعني شركة لوك ديفرنت عفوا، شركه تقيله محترمه جدا جدا. هي مناسبه لمين؟ مناسبه بقى للفريلانسرز اكتر. يعني اغلبيه اللي فات دايما راح للحته بتاعت فريلانس و
فول والحته بتاعت الخريجين، لكن لا دي مينلي ستريت فورورد كده فريلانسر. لو انت فريلانسر عايز تشتغل السعر بتاعك عالي شويتين، هي مناسبه جدا للجزئيه دي، ما عندهمش مشكله. الناس دي بتدوكر على الكواليتي رقم واحد. ممكن يحصل بعض الفروق في الاسعار في بعض الاحيان، نيجوشيشن هنا وهناك، لكن الشركه دي نوعا ما بتدور على الكواليتي رقم واحد. فانت لو انت فريلانسر بتدور على فرصه مع شركه كويسه، الشركه دي كويسه جدا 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 للتوظيف. لو انت لسه خريج، لا لوك ديفرنت مش احلى حاجه بالنسبه لك، محتاج تتعب شويتين ثلاثه لحد لما تروح لها. وده ريتم الشركه حتى في التوظيف بشكل عام، بتاخد دايما اصحاب الخبرات، سواء ترجمه سواء قطاعات تانية زي بروجكت مانجمنت احيانا او اداره مشروعات احيانا لم اكن مخطئ، والسيلز تعيينات الناس بتاعه المبيعات دايما اصحاب خبرات. يعني ممكن يحصل بعض الاحيان ياخدوا فريش، بس مينلي او بشكل اساسي هم دايما بيدوروا على اصحاب الخبرات، ودي قاعده اساسيه، لان بالنسبه لهم انا بدور على الجوده، هي رقم واحد بالنسبه لي ايا ما يكن التكلفه. التكلفه ما تجيش ابدا على حساب الجوده بالنسبه لهم. رقم 4، الشركه اللي بتعمل انترن كبير جدا جدا في الصيف، دايما تقيله في حته الانترنشيب، بتاخد ناس وبتعين، ودايما راميه على شباب الخريجين. سمعتها كويسه جدا في الجزئيه دي لينجو سوفت. الشركه دي هي اكتر شركه من الفيديو اللي فات طرح لها ناس في الانترنشيب بتاعتها اللي بتتعمل بشكل اساسي. كل صيف لازم يكون ليهم انترنشيب في المقر بتاعهم، اعتقد في الجيزه في الهرم. فشركه محترمه تقيله جدا في الجزئيه دي. لكن على مستوى الفريلانس بقى، تيجي الناحيه الثانيه، مستوى الفريلانس زي ما قلنا ان هم متميزين جدا جدا في الحته بتاعه الطلبه والخريجين، لكن على مستوى الفريلانس مش احلى حاجه خالص. يعني لو انت فريلانسر وعايز تشتغل معاهم، يعني مش احسن اختيار بالنسبه لك. وتقريبا كده والله اعلم من شكل السوق، ان الرامي دايما ناحيه الطلبه والخريجين، وانه يعين فهو بيريديوس كوست او بيقلل في التكاليف قدر الامكان، وبيكون عنده يعني ستاف مترجمين كويس او مراجعين كويس، فبالتالي ما بيبقاش بيدور على اصحاب الخبرات قوي، او بيبقى دايما الاسعار بتاعته مش التوب. يعني ده سمت او ده نظام سوق، يعني عشان بس ما نحكمش على الشركه. ونرجع برضو نقول المبدا الاساسي ان كل واحد ماشي شركته زي ما هو عايز. السوق دايما عرض وطلب. فالشركه دي تحفه وممتازه في التدريب بالنسبه للخريجين، وفرصه بدايه قويه تحط رجل في مجال الترجمه من خلالها. ولكن من ناحيه تانية، ناحيه الفريلانس it's not your best choice، مش احسن اختيار ليك في حته الفريلانس تحديدا. رقم 3 رقم 3 ترانسليشن بيردز. شركتي حاططها رقم 3. ايوه انا عارف الناس اللي تقول لك شركتك وحاططها رقم حاططها رقم كويس ما حطيتلكوش رقم 1 يعني مع شركتي بقى والفيديو بتاعي واقول اللي انا عايز اقوله. نرجع نقول مفيش حاجه اسمها ترتيب يعني معين. الشركات كلها كويسه. طب انت بتصنف نفسك بقى، بتصنف شركتك من ضمن احسن شركات في السوق. بص، هحاول اكون حيادي قدر الامكان. انا عارف شهادتي مجروحه وشركتي وكلام كتير، لكن يعني اوفر اول لما تيجي تصنف على الشركات اللي بتدي تدريب على مستوى مصر، هتلاقي ان ترانسليشن بيردز هي من الشركات اللي بتدي تدريب على مستوى مصر. والشركات مش كتيره بتدي تدريب على الترجمه. وثقافتها في حته تعيين الخريجين نفس القصه، بتعين خريجين. يعني تقدر تقول شبيهه بلينجو سوفت مع بعض الفروق. لينجو سوفت بتعمل انترن اللي هي رقم 4. رقم 3 ترانسليشن بيردز لا بتدي كورسات بشكل مباشر، وبتبتدي انها تاخد من الكورسات وتعين. دي استراتيجي ودي استراتيجي، بس الاثنين سيان. فكره تعيين الخريجين، او يبقى انا في عين على الكوادر الكويسه اللي اقدر اخدها علشان خاطر اوظفها. بالتالي دي النقطه الاولى. والنقطه الايجابيه فكره تعيين خريجين ستاف بيردز بالكامل هو خريجين ألسن ولغات، ده بشكل اساسي. ده رقم 1. طبعا هي شركه معتمده من ألسن عين شمس، موجوده في كتيب بتاع الشركات المتعاقده مع ألسن عين شمس بخصوص التدريبات. فدي حاجه بتديها برضو كريديبيليتي او مصداقيه عاليه جدا. طيب مشكله الشركه دي ايه، او عيبها ايه، او نقطه ضعفها، او اي ما يكن اللي انت عايز تقوله في الجزئيه ديت. نرجع نقول ده نظام شركات هي برضو مش من الشركات اللي بتدور على الهاي بيرفورمانس او الهاي كواليتي فريلانس، اللي هو عايز بقى اللي هو الفريلانسر اللي هو الكاش بتاعه عالي او الريت بتاعه او سعره عالي. لا، هي برضو ستيل بتدور على خفض التكلفه زي لينجو سوفت. وخلينا نبعد بيرز عن لينجو سوفت، خلينا نتكلم عن بيرز بس دلوقتي. يقول لك ان حته الفريلانس هي مش احلى حاجه في الفريلانس. شركه معروفه نوعا ما، فبيتقدم كتير جدا جدا ليها، فاختياراتها بتبقى محدوده قوي في حته الفريلانس بناء على الكواليتي
والسعر المقدم برضو اعتمادا على ان الاستاف الموجود يقدر يقدم كواليتي كويسه في الترجمه وفي كتابه المحتوى. فبالتالي بياخد ناس مثلا، او بياخد الريت اللي بيكون مقبول بالنسبه له، ما بيروحش لحد مثلا فريلانسر شايف في السوق ان اسعاره عاليه، فاللي بيبقى سعره عالي ما بيعرفش يشتغل مع الشركه دي. فده برضو نقطه يعني اللي مش احلى حاجه في الشركه. فهي مميزه جدا للخريجين، مميزه جدا في حته التدريب، ولكن على مستوى الفريلانس هي مش مميزه، لانها دايما بتدور على ان هي تريديوس كوست او تقلل التكلفه بشكل كبير. رقم اتنين. طيب، رقم اتنين معانا هي ذا ترانسليشن جيت. شركة ذا ترانسليشن جيت الشهاب أستاذ محمد العوضي أساتذة كبار في عالم الترجمة، والشركة نفسها يعني عملاقة في عالم الترجمة، شركة ضخمة جدا يعني ما شاء الله اللهم بارك، والشركات التقيلة. طيب، هل هي كويسة للخريجين؟ أقول لك كويسة للخريج اللي أخد كورسات ودرب له سنة يقدر يتعين فيها، لان قسم الترجمه هناك متميز جدا جدا في الجزئيه دي. شركه لوكاليزيشن محترم، عايز تعرف يعني ايه اكتر لوكاليزيشن تابع سلسله الترجمه، فهي كويسه في الحته دي. فبالنسبه للفريلانسر احلى حاجه والله برضو ان بتوين، شركه بتدور دايما على اصحاب الخبرات، عايزه تنجز مشاريعها، فعايزه حد الخبره بتاعته كويسه، الريتس بتاعته مقبوله، في نيجوشيشن او في تفاوض في حته الاسعار، فهي كويسه للفريلانسرز نوعا ما، مقبوله للفريلانسرز. بالنسبه للخريجين لو انت فريش خالص ابيض يا ورد هي مش احلى حاجه، لكن سنه خبره سنتين خبره وهي كويسه جدا في جزئيه التعيينات بالنسبه لك، ولكن هي محسوبه على عمالقه السوق اللي تقدر انت تشتغل فيهم وتستفيد بشكل كبير جدا جدا. رئيس قسم الترجمه هناك ربنا يكرمه انسان محترم جدا، خبره عاليه جدا جدا، هتستفاد منه كتير لو اشتغلت في الشركه دي. ونيجي لرقم واحد، ونقول برضو حته ان العشرة من الواحد كلهم شركات تقيله وكويسه وقويه جدا في السوق. ميد لوكالايز، شركه ميد لوكالايز من الشركات اللي اثبتت نفسها كشركه انفايرمنت حلوه جدا جدا، كويسه، تعين الخريجين، بس الخريجين في انهي قطاعات؟ في قطاعات المبيعات، قطاعات احيانا البروجكت مانجمنت، ما بتاخدش مترجمين كتير قوي زيرو خبره، بتاخد مثلا خبره سنه سنتين وطالع، ممكن تبتدي تدور في ميد لوكالايز. شركه محترمه جدا على مستوى الفريلانس، كويسه، الانفايرمنت بتاعتها، البيئه بتاعتها كويسه جدا. فلو انت خريج عايز تشتغل برضو شويتين 3 كورسات كده كحرتها وتعرف تروح هناك ان شاء الله. شركه تحفه على مستوى التعامل، او مستوى بيئه العمل، يعني عفوا لو في لخبطه شويه، على مستوى بيئه العمل. ناحيه الفريلانس هي شركه كويسه جدا جدا برضو على مستوى الفريلانس، شركه مستواها في الطالع، في التوب بيرفورمانس، دايما من احسن الشركات في مصر، يعني سواء في التعامل، سواء التعامل العادي وبرضه التعامل المهني. فمفيش بس كده، ده كل حاجه عن ال10 شركات اللي معانا النهارده. في نهايه الفيديو ده هسيب لك تحت لينكات المواقع بتاعت ال10 شركات كلها، تقدر تخش على لينكات الموقع تتواصل مع الشركات دي عن طريق الايميل، عن طريق لينكد ان. عايز تعرف اكتر ازاي تتواصل، يا ريت تتابع سلسله الترجمه، هسيبها لك برضو في الديسكربشن موجوده، لو حبيت ترجع تاني ازاي اعرف اتواصل مع شركات ترجمه. ليك اي سؤال يخص اي شركه من الشركات دي، او اي سؤال في مجال الترجمه عموما، يا ريت تسيبوا لي في التعليقات. ما تنساش تعمل لايك شير للفيديو علشان غيرك يستفيد ان شاء الله تعالى. يا رب يكون المحتوى لاقى قبول وعجبك، وسيب لي تعليقك، هكون في انتظاره باذن الله. شكرا جزيلا، محمد يوسف.